عمي فطك ادخل له برا. Great, you know the name of the peace and love and respect. زيد شوية خلوية اطلق القط. Is this love that I'm feeling now I jam it. سبحان الله يا لطيف انت اللي تعلم. Natural mystic concrete jungle could you be loved. والحمام اللي ربيته مشى عليا. يا خلوي. يا فاطمة يا فاطمة علاش راكي ديري هكذا؟ انا علي بليس يا فاطمة، انا نقول لك كش وحده راهي دايرتك السحور، كش بنت خالتك انا على بالي بها هذيك، عاملين لك عينيك يا فاطمة، وعلاش ديري لي هكذا وعلاش؟ لا لا كنت مسحوره وعينيا معميين كي قبلت بك وديتك. يا فاطمة تما حبي رقيتي؟ Bien sûr رقيت الحمد لله. Allez dégage، ادي حوايجك وخطيني، مانيش حابة نزيد نشوفك وما نزيدش نسمع بك. بركات. فاطمة كي ديري لك السمير قدام الناس وعلاش يرحم باباك، علاش راكي ديري لي هكذا؟ فاطمة حنقول لك عفسه تقعد بيناتنا بيناتنا. شوفي حنطرطق على اليوم، حنقول لك عفسه. شوفي نحبك نحبك. تاخذ لي غير تهضر وقول ناس قال لك عشان تلقى ما يتلقى. لا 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 ما قلت والو. اول شيء قلت لك سمعتها. ما عندي ما ندير بالحب ديالك، الحب اللي ما يبني الخيام يا ابو شعور. سبحان الله العظيم. بس ام هذه قالوها ناس بكريه. يا عمي علاش جيت انت دائما في الوقت الغير مناسب؟ ما فهمتش انا يرحم باباك دوكا فهمني. الله جيت في الوقت المناسب بس او ربي يكشفك. تحل وتشيفو ما تعطيش نبريكولي معاك. يا وليد عمي انت ماكش كاع فاهم واش صار ودارت لي الخلع. هذوك الخلع؟ ولا يعني من هالوين انا ما تحضرش البس ماسك تاع عندي خوف معاكم، انت تحب تحتمل لي غير وحدك. شوف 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 وليد عمي نفهمك. تما même لو كان جا اليوم هالوين كنت الله يبارك. شوف وليد عمي شحال شباب انت déjà مالويني ما دير والو فهمت. Sinon الخلع ماشي الخلعة، الخلع. هاو كيف كيف هو واحد mâle والاخرى femelle ولد عمي. فاطمة mets-toi en attente دقيقة نفهم السيد. الخلع حب يقول طلاق. طلاق؟ ولد عمي اضطريت الهضرة الزينة الرجالة ما داخل عشا فاطمة c'est héréditaire في la famille ولينا collègues. هي اللي طلقتني. طلقتك؟ ايه. ولي الحقره هذه؟ ايه. وليدي حقارة؟ ايه. طلعت بيك حق الرجالة؟ ايه. انا ما كاينش جا la famille، انا جاي عندك نتفاهم معاك. بوكر طلقني. واش كاين؟ بوكر طلقني، بوكر ما تدخلش راسك نطلع نضربك بطل. بوكر طلقني نورينا واش كاين la famille. قولي عطاك برك انا ندبر راسي. عطاك عطاك عطاك. ليندا ليندا راني نهضر معاك. نعم سي حميده. سي حميده في الشركة ماشي هنا. عمي خالي حميده. قولي لي وين راح تمام؟ ما راهي في ما كاشها انا. كيفاه ما كاشها؟ وين راح؟ على باليش؟ ما على بالكش؟ كيف تضلوا كيف كيف مع بعضاكم تباتوا مع بعضاكم تقولي لي ما على باليش؟ دوك فاهمك خالي حميده، شغل انا وياها صح نضلوا مع بعضنا وكاع ونعيشين كيف كيف وحبابات وكاع ونخدموا كيف كيف، بصح ماشي دائما مع بعضنا، parce que علاش لو كان جينا كاع مع بعض دائما مع بعضنا وكان راهي معايا دوكا هنايا. خلاص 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 ليندا خلاص، كي تجي قولي لها تجيني للشركة صح؟ ولا نقول لك نستناها شوية هنا ومن بعد نروح، انا هنا في الجردة. لا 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 خالي حميده خالي حميده خالي حميده واش بك؟ واش بك مزروبه؟ ديما تسقسي علينا ما والو كي تجي تروح هكا. اقعد اقعد خالي حميده، en plus عندك la tension الوقف بزاف ماشي مليح. اقعد. ها ليندا ça va؟ لا لا بس الحمد لله. انت ça va خالي؟ الحمد لله نحمدو ربي. انتي ça va؟ لا لا الحمد لله. واش بك؟ واش كاين انت؟ شي هو؟ ماما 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 قالت لي كي تهضري مع خالك قعدي هنا. قالت لك قعدي هنا؟ كي شغل فهمتني؟ شغل قالت لي روحي منا. المهم قالت لك هذيك العفسة. ما قالتليش وشو العفسة؟ فكرني فيها. المهم الشهرية. الشهرية قالت لك ماما زيد لي في الشهرية. خلينا من الشهرية، درك نلقى امل ومن بعد نحكيو على الشهرية. تما كتقولي بلي كي تلقى امل تزيد لي في الشهرية. Bien sûr كي تلقى امل من بعد نحكيو على الشهرية. راك sûr خالي، راك sûr. سبحان الله. ولو كان دوك نجيب لك امل. يفرى المشكل تاع الشهرية. هاي لك امل. امل. سي حميده عندك بزاف ميكاك هنا. اقعدي تشوفي. Salut. اقعدي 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 نحتاجك. وشهريه كيفاش خالي حميده؟ دعوه شهرية. واش من شهرية؟ روحي عندي هضره مع امل. روحي بنتي صحيتي، روح اجري اجري. فاطمة اختي ولا ديري لي كيما كاين من حبيلاتنا، قيمة كي دوي عندك يا فاطمة. فاطمة اختي حبيتي تطلقي ولا تخلعي ربي يسهل. فاطمة ما ممكن نقولها من عندي منظومة الاتفاقية، ممكن ولد عمي ولد عمي ولد عمي ولد عمي. اسمع شوف شوف، اذا طحت على وجهك انت وجهك صحيح فهمت، ويرحم باباك. اسمع انت راك جاي راك شاقي، قول لها يرحم باباك هذوك les cadres تاع بوبو العنقه، يرحم باباك قول لها تبعتهم لي. فاطمة اختي عموك لما ديروجيوكش les cadres على يدك. فاطمة فاطمة هاي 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 Voilà، عطيلو عطيلو. هاي هاي ربي يحفظك يا فاطمة. هاي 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 فاطمة فاطمة فاطمة. زيد زيد زيد، ها deuxième عطات لك العنقه، روح زيد. هاي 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 صح صح وليد عمي صح. طلق يا عمي طلق. وليد عمي واش راك؟ واش راك مليح؟ ما صرالك والو؟ الحمد لله. لا لا وليد عمي مانيش معاك، راني مع بوب. وانت ça va؟ برقا. Ça va ça va، راك تسمع فيا؟ مالك تقصي في العنقه؟ لا راني معاك، بصح نقول لك حاجة ولا غير سبحان الله صوتك مثل شغل ديناصور على وجهك، ما صرالك والو ولا غير وجهك صحيحه. تمام انت عندك عين صحيحه. Ça va؟ الو. شوف يا مال، درت فيك ثقة وعطيتك مسؤولية، بصح انتي خالي كموسخ. شو بغيتي انتي؟ والو. هيا امشي. امان درت فيك مشي، درت فيك ثقة وعطيتك مسؤولية وعطيتك toute une page في ال journal، بصح انتي ما درتيش خدمتك. واش هي الخدمة؟ خدمة سهلة، تلمي البراوات وتخيري برية مليح، هذا مكان. ما فهمتش على واه، وعلى بالك على واه راني هنا؟ ما على باليش سي حميده. خليت la rédaction وجيت هنا للدار نحوس عليك انتي، وعلى الاخر نلقاك هنا مازال حتى ما خرجتيش. بصح واش؟ بصح واش؟ بصح ضربتني في الظهر، هذا مكان. ماشي هضره، وما تزيديش تهضري لي هذه الهضرة هذه. حبيت برك. حبيت حتى انا حبيت الخدمة تمشي. معليش معليش ما معليش خلاص، وما تقولي ليش معليش. بصح ماشي بصح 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 واش اللي بصح؟ ماشي كي عاد باباك صاحبي محسوب تديري رايك. بصح سي حميده نقدر نهضر. وعلاه انا قطعتك؟ المهم تفهميني كيفاه سمانه ما جيتوش. سي حميده والله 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 البراوات هادو ما رانا نقراهم فيهم كامل، وحده ما تعجب. اذا ما امنتنيش خصني بهلوله هادية. صح، surtout هادو. ليندا خلاص خلاص. على بالك انتوما في زوج نعطيكم السمانه في يديكم. طيب شو سمانه في يديكم، لو كان ما ديروش خدمتكم وما تلقاوليش برية مليحة لل journal نحاوزكم في زوج من الشركة ومن الدار. خالي الشهر لا والو لا والو، ما كاينش شهرية. وديروا في بالكم عندكم سمانه في يديكم، فهمتي ولا لا؟ لا بصحتك. نعاود لك في الهضرة، قلت لك مرحبا بك عندي في الدار ولا حاجة ما تخصك، هاو تكرفتني عوام. الو صح اخويا الزهير، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. معاك بوب. ça va لاباس الحمد لله. شوف حبيبي la dernière fois وقت نتلاقاو اليوم، نتلاقاو ان شاء الله، نجي نشوف حبيبي ونعطي له نهار، نعطيك يومين من وقتي، نريحو يامات بكري نقصرو وكذا. وشنو؟ تزوجت يا خويا؟ بالبركة بالبركة. كما يقول لك الناس بكري، الناس تزوج وناس اذا ما كانش يطلقوا. لا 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 نقصر برك، معليش معليش، فاريه ما تكسرش راسك صح. او انا قلت لك ولا مرحبا، انا في ديك الفاليزاس شنو قلت فيها؟ دوك نقلعوا دوك نديماريو نروحوا. هاي الو غانو خويا، غانو واش راك خويا العزيز؟ ça va لاباس يا خو. لا غير باش نقول لك برك، انا عندي شوية les travaux في الدار، نشوف بيناتنا باش ما نكذبش عليك، شو قلقتني المراة حاوستها، قلت لها شوفي انت روحي و déjà ال maçon وهنايا نخليه، انا حاب نخليه à l'aise يخدم يافونسي لي، وانا نجي عند حبيبي نبات عندك يومين. واش قلت فيها؟ تزوجت تما اذا تزوجتو يا خويا بالبركة عليك صح، ولمتل كما قال الاخر. لا لا ساهل ساهل، دوك نفريها ومازال كاين رجال و بقى على خير. وقلت لي زعما هذيك تكفينا البلاصة. تهضر على الدار خسر عليك. نهضر على الدار، نهضر على la cave واش من دار. هاو تكفينا الاشياء نرقد انا واقف على جالك. كيفاش؟ والفراش؟ الفراش نسيت لك البنك تاعي. اي شي هذه soulager. ها تحب soulager كسر فوق البنك تاعي السولاجه. بدي نطلق وش دير؟ قلت لك شنو دير؟ ها نشكيك. ها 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 واش زعما نحب نسولاجي يحكمك زيار نفهمك. ها سهلة هذه اللي جاتك واعرة، ها صار عليك تو ما تعرف لها. ها كيما ولد عمك. واش؟ ها بلانر هم تخرج بلاكة الحومه، شوف مع زقزقه العصافير وخير المياه، راك ما تخرخر معاهم انت، اش قلت فيها؟ وما ولد عمي مياوي. هات مولي في ال parking واتكل على ربي. fiançailles ولا عرس؟